أسطورة الشاي الأبيض، شنو تعرفون عنها؟ السلام عليكم، حياكم الله في نادي الشاي الكويت. مثل ما عودناكم كل شاي له قصة. اليوم الشاي اللي بنتعرف عليه هو الشاي الأبيض، ما عنده قصة، عنده أسطورة بحد ذاتها في الصين. قصة اكتشاف الشاي الأبيض من أغرب القصص اللي موجودة في التاريخ الصيني. ابتدت القصة يوم انتشر وباء في القرى الصينية، فقامت الناس تدور لها على حل أو علاج حق هذه المرض. جربوا كل شيء ما حصلوا، لين سمعوا ان في عشبة تعالج الأمراض موجودة في أعالي الجبال في جنوب الصين. فقام الرجال الشجعان واحد ورا الثاني يروح، وما حد منهم رجع. واحد، الثاني، الثالث، الرابع، عشرات اللي راحوا يجيبون هالعشبة بس ما حد رجع. لين قاموا اثنين اخوان واخت خذوا على عاتقهم، قالوا احنا بنروح نجيب هذه العشبة عشان نعالج هذه الوباء. فقاموا الاخوان وراحوا، وصلوا لبداية السلسلة الجبلية. قام الأخو العود قال أنا أول واحد بروح، خلا أحاول وانتو تموا تحت لين أنا أرجع لكم. فراح الأخو العود، أول ما بدأ يركب الجبل حصل شيخ عايش في الجبل، فقال له العشبة اللي أنت تدورها موجودة عند بير ماي في قمة الجبل، لا ترجع من قمة الجبل إلا العشبة في يدك، وأي شيء لا يوقفك. فقام الأخو بدأ يتسلق الجبل، بدأ يتسلق الحجارة، لين وصل لمكان بدأ يسمع صوت يقول له ارجع، خلي العشبة عنك، ارجع. مع استماع حق الصوت قاعد يدور هالصوت، وهو يسمع الصوت تحول إلى تمثال حجر، فما رجع. فالأخو الثاني قاعد ينطر والأخت قاعدة تنطر، فقال الأخو أنا بروح أشوف العشبة وأدور أخوي. ونفس الشيء راح حق الشيخ، والشيخ قال له ترى العشبة موجودة عند بير الماي في قمة الجبل. فقام الأخو الثاني ولاقى نفس المصير حق الأخو الأول، وتحول إلى تمثال لأنه وقف وقاعد يسمع الصوت. فقامت الأخت تحاتي إخوانها إنه ما رجعوا، فقالت أنا لازم أروح وأدور العشبة وأدور إخواني. فيوم وصلت عند الجبل لقيت الشيخ قاموا عطاها كعك أرز اللي يستخدمونه في الصين، شكله كأنه مثلث. خلاها قال لها هاي زاد حقك حق الرحلة. وهي تركب الجبل بدأت تسمع الصوت، فهي مصرة أن لازم تركب، وتذكرت كلامنا لا توقفين حق شيء. فقامت خذت الرز، كعكة الرز، وبدأت تحطها في أذنها عشان تمنع هاي الصوت عن الأذن. وقدرت تتسلق لين وصلت إلى بير الماء، وحصلت نبتة أوراقها من فضة. فقالت أكيد هذه هي النبتة اللي كل من قاعد يدورها، وهذه هي النبتة اللي مختلفة عن جميع النبتات اللي موجودة. فخذت الأخت الأوراق الفضية وعالجت إخوانها اللي على الجبل، وعالجت الرجال اللي موجودين، ورجعت إلى قريتها وعالجت الناس، والوباء اختفى. الصينيين يعتبرون من هذه القصة أن لا تخلي شيء يوقف في دربك، وكن مصر على عملك. والشيء الثاني أن الشاي نادر، الشاي الأبيض مو موجود في أي مكان، والشاي الأبيض ما ينول أي أحد. الشاي الأبيض ليومنا الحاضر نادر بسبب الأنواع الأوراق المستخدمة في تحضيره ووقت القطاف. الورقة بحد ذاتها بيكون برعم، فالبرعم للحين ما اكتمل نموه، ولازم يكون عليه شعيرات بيضة الماي لونها إلى اللون الفضي. فهذا كان في الأسطورة يقول لك لون العشبة فضي. الشيء الثاني القطاف، ما يقطف في الشاي الأبيض إلا نهاية شهر 3 إلى بداية شهر 4، وما ينقطف إلا بعد بزوق الشمس، عشان يتأكدون أن قطرات الندى على شجر الشاي نزلت من الشيرة وما يأثرون عليه. وتحضيره مقارنة مع الشاي الثاني مختلف كذلك، فطريقة تجفيفه يتم تجفيفه في سلال في الشمس، ويحاولون يتحكمون حتى في نسبة الرياح اللي تمر عليه، لأنه ما يحتاجونه يتأكسد كمية عالية. وهذا اللي يعطي لونه الأصفر الفاتح، مقارنة مع الشاي الأخضر بيكون لونه أكثر أخضر، أو الأحمر المتأكسد. فوائد الشاي الأبيض قد لا تحصى. فالصينيين والأوروبيين قاموا ببحوث على هذه الشاي، واكتشفوا أن أعلى شاي في مواد ضد الأكسدة في العالم. ما في شيء في العالم مكون طبيعي في مواد ضد الأكسدة كثر الشاي الأبيض. غير ذي، بسبب وجود هذه المواد فهو مضاد للسرطان، الله يبعد الشر عن الجميع، طبيعي. ومن فوائد الشاي الأبيض أنه يحارب الشيخوخة، فهو يحافظ على خلايا المخ بسبب المواد ضد الأكسدة. وفي أكثر من ذلك بكثير، تقدرون تدشون أونلاين أو تكون عندنا المحل وتتعلمون أكثر عن الشاي الأبيض.
وإن شاء الله عجبتكم الحلقة ونشوفكم مرة ثانية.